انا مني بديت كنغوت جا ضربني على ايديا، خيط 6 الغرزات، 3 لداخل و3 برا، وضربني على مستوى الفخذ، ضربني على مستوى ظهري. هو هذاك السيد ملي قتلو بارك عليه، قتلتيه خليه، علاش بركتي كتخسر ليه في وجهه؟ السيد ميت في الارض وانت كتنزل عليه، وقتلتيه طيحتيه الارض ولفظ انفاسه الاخيره وشرقتي ليه وجهه كامل. انا هاد الشريقه اللي شرق ليه وجهه كنطالب جلاله الملك خصيصا مباشره، كنوجه هاد النداء لمحمد السادس. واش عمرك شتي بنادم خشى لك جنويه هنا وجبد لك مسارنا وكيدير لهم بحال هكا قدام بنادم والناس كتشوف؟ انا هادشي راه ما نسكتش عليه كمواطنه مغربيه كنتمتع بالحق المدني، ما نسكتش على هادشي قبل ما يكون زهير خويا. السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. راكم اخوتي شفتوا الواقعه اللي وقعت نهار 3 مع 4:30 ديال العشيه في السوق ديال عزيب الدرعي. هذاك الشيء راه كنتاسفوا ليه كمغاربه كمواطنين كناس فيهم الانسانيه. هادشي اللي دار هاد السيد راه جريمه شنعاء امام الملأ، كلشي كيشوف. خلاو ليه واحد لافونتاج كبير فين يقتلوا، حتى المواطنين كنحملهم المسؤوليه، حتى الناس تاع الوقايه المدنيه كنحملهم المسؤوليه. الناس تاع الوقايه المدنيه تعطلوا ما جاوش 1.5 ساعة والسيد كينزف. اون بليس دو سا ملي جاو ركبوه معاه في لومبيلونس. واش عمرك انت شتي شي واحد قاتل شي واحد كيركبوه بعدا لومبيلونس ما كيطلعوش فيها جوج؟ هذه في القانون في المسطره. في لومبيلونس كيمشي بنادم اللي كان عيان بوحدو ما تيهزوش معاه جوج الناس. انايا كنت في الدار مع 4:30 ديال العشيه في الكوزينه كنعمر في اتاي باغي نديرو الكوتي بحال اي اسره مغربيه. فاذا بيا كنتفاجئ بالدقان في الباب. خرجت قال لي السيد راه خوك مفاتن معاود العوينه. في هذيك لو مومون اللي جا هذاك السيد خبرني بهذا الخبر خويا ميت في هذيك اللحظه، الانفاس الاخيره رفضها في هذيك لو مومون. انا مني خرجت حفيانه وعريانه، وصلت حدا السوق لقيت الدنيا مجوقه عليه، كنغوت خويا فاذا بالهالك شافني هو يتوجه عندي. انا مني وصلت لقيت البنادم كتير داير بيه وهو جالس حاط جنويته حداه ومريح بحال هكا في الارض تيتسنى الامن يجي. انا مني بديت كنغوت جا ضربني على ايديا، خيط 6 الغرزات، 3 لداخل و3 برا، وضربني على مستوى الفخذ، ضربني على مستوى ظهري، وعندي سيرتيفيكا فيها 26 يوم. ها هي انا اللي بقى فيا خوتي وخواتاتي المغاربه خارج الوطن وداخل ارض الوطن. هو هذاك السيد ملي قتلو بارك عليه، قتلتيه خليه، علاش بركتي كتخسر ليه في وجهه؟ السيد ميت في الارض وانت كتنزل عليه. انا بغيت المواطنين المغاربه الاحرار، المواطنين المغاربه الاحرار، راني كنعاود نقولها من هذا المنبر، الله يخليكم خوتي وخواتاتي المغاربه، الا ما شوفوا بحالنا كناشدوا جلاله الملك من هذا المنبر محمد السادس. كنقول لك كيف دخلتي على خط الاغتصاب ديال عدنان، دخل معايا في هذا الخط ديال هذا الاغتصاب ديال هذا الشاب هذا، تا هو راه اغتصبوه في عمره في شبابه. انا من هنا كنوجه للسلطات المحليه شكر خاص، لان الامن الوطني في هذيك لو مومون، الامن ديالنا الدراري اللي خرجوا معايا في الدائره، لانني انا اللي مشيت عندهم بدمي كنقطر مضروبه، قالوا لي سيري حنايا غادي نأدوا معاه الواجب، غير سيري انت خيطي وجي. انا نوريكم البيجامه اللي كنت لابسه شرقها عليا، هذه وطاليه فوق ظهري ملي طحت فوق خويا لقيته ميت، وطاليه فوق ظهري سبادريتو. هنا انتم كتشوفوا الدم في البيجامه ديالي مقطعها ليا، قطعها ليا فوق ظهري عامره دمايات، وضربني شلخني مزيان. الا واحد السيده عندها قهوه كيقولوا ليها نزهه، مني شافتني مسكينه طحت بركو كيعطوه في الجبابن على راسو، واحد لقيته تسلت، انا هربت بحالاتي. هذيك الهربه اللي هربت هوت حفيانه الولايه. اذا بيا كنلقى الدراري وصلهم الخبر بان واقعه واحد الحادثه في عزيب الدرعي، وهما ما كيسحبوهاش واش جريمه قتل، كيسحبهم غير مضاربين بالسلاح الابيض. اذا بيا كنهود قلت للدراري اللي في الولايه راه خويا مات، هذاك السيد راه قتله. واش عباد الله الامن وصل قبل الوقايه المدنيه؟ انا بعد الوقايه المدنيه نحاسبها من هذا المنبر، كنقول للناس المسؤولين، السي عبد اللطيف الحموشي الله يجازيك بخير لما تدخل على هذا الخط، الله يجازيك بخير لما تدخل على هذا الخط. هذا السيد راه اغتصبوه في عمره، عنده 24 سنه في مقتبل العمر. شحال حلم هذاك الدري مسكين، شحال حلم، ماهوش مكار، ماهو كيكمي، ما عنده سوابق، ما جدي والخروف كله وباه معروف.
الا جيتوا لعزيز الدرعي وسولتوا على هذا السيد راه غيعطيكم لي غونسونيومون صحاح. غيقول لكم هذاك السيد راه شاب في مقتبل العمر، من اطيب خلق الله، من الشباب اللي مساكن باغي يوصل، كان الحلم ديالو انه ياكل ويشرب ويلبس مزيان، ما كان باغي حتى حاجه اخرى. واش هذا السيد اخويا قتلو وقددو امام الملأ والدنيا كامله كتشوف، امه رب العالمين كتشوف فيه، وقتلتيه طيحتيه الارض والفض انفاسه الاخيره وشرقتي ليه وجهه كامل. انا هاد الشريقه اللي شرق ليه وجهه كان طالب جلاله الملك خصيصا مباشره كنوجه هاد النداء لمحمد السادس. سي محمد السادس الله ينصرك، حنا راه شعبك وكنبغيوك. انت ملي كيكون عندك الخطاب كتقول شعبي العزيز كنموتوا عليك. حنا شعبك العزيز، انت مليكنا العار. كيما دخلتي على الخط ديال عدنان وطالبتوا بالاعدام في حق هذاك السيد، طالب بالاعدام في حق ولد العوينه، راه اغتصب لي خويا في شبابه، راه قتلو امام الملأ القتل العمد. واش عمرك شتي بنادم خشى لك جنويه هنا وجبد لك مسارنا وكيدير لهم بحال هكا قدام بنادم والناس كتشوف؟ انا هادشي راه ما نسكتش عليه كمواطنه مغربيه كنتمتع بالحق المدني، ما نسكتش على هادشي. قبل ما يكون زهير خويا ابار على انني انا حضرت في مسرح الحدث، السيد طايح منشور بطانه محطوطه وكل شيء كيشوف فيه العالم كيشوف. انا راه ما نسكتش على هادشي. انا كنوجه نداء للسي عبد اللطيف الحموشي من هذا المنبر، كنقول ليه كيف ما تدخلتوا على الخط ديال عدنان دخلوا معايا على هذا الخط ديال خويا. الله يجازيكم بخير. كنشكر المواطنين اصحاب الناس اللي في الفيسبوك القنوات، كنشكر كل من بعيد ومن قريب مساهم معنا، كل من وافى معنا هذه الماليه هذه كنطلبوا الله يجازيكم بخير. وكنقول لك السي محمد السادس حنا راه مواطنين ديالك، حنا راه شعبك، حنا راه ولادك وبناتك. هذا الشيء داخل الاقراص مهلويسه كثيره كياكلوها وكيسيروا يقتلوا في عباد الله امام الملأ. عباد الله هذه راه حقره هذه. واش يضرب الدري يقتلوا يطيحوا بطانه ويخسر لي وجهه وهذا راه سميتو الضرب والجرح وسميتو اغتصاب. هادشي راه فات الاغتصاب. واش حنا الدري ما اغتصبناش فيه هذا السيد؟ واش هذا السيد حنا ما اغتصبناش الشباب وفي عمره 24 عام عباد الله؟ علاش قتلوا؟ علاش؟ اشنو دار ليه؟ هذا السيد كان كيحيح علينا، كياكل الاقراص مولويسه وكيجي لنا حدا دارنا بشهاده الجميع. ما هي المره الاولى، ما هي المره الثانيه، ما هي المره الثالثه. تبرينا فيه، مشينا لك قلت له ودي واش حنا بيننا وبينك شي حاجه خويا؟ عطينا اتساع، بعد منا حنا ما نليقوش ليك. مشاو ليه خوتي المره الاولى والمره الثانيه ما تفاتنوش معاه، كلشي كيدوي معاك يقول لي بعد منا. هادشي كامل البعلوكه الصغيره اختي كانت كتقرا في حسن الثاني كان كيعترض السبيل ديالها بحال اي مراهقه. علاش كثرتوا هاد الضجه كامله وكلشي كيقول الهضره اللي ما كايناش؟ علاش؟ قولوا على اللي كاين وما يبقاش فينا الحال. واش حنا خونا مقتول انتم سالين لنا الهضره الخاويه؟ هذوك الشماقليه صحابو اللي كيقول لك لا صاحبنا راه ظريف، حنا ما تيهمناش يكون ظريف ولا ما يكونش ظريف، اخلاقه اللي غتشهد ليه بهذا الشيء. حنا ما غنقولوا في حقه والو. الا كان هذا السيد ظريف وطيب والله يعمرها دار كما كتقولوا، اخلاقه غتشهد ليه، الاخلاق ديالو غتشهد ليه بانه هو راه ظريف والله يعمرها دار. سمعتي يا خويا؟ انا كنطالب القوات كل من هو في الامن ما يتعاطفش مع هذا المجرم هذا. راه غدا يقدر يكون خوه، غدا تقدر تكون اخته، بعد غدا يقدر يكون ولد خالته، اي واحد. اي الحياه ما تعرفش شنو غتخرج لك. اي واحد يتعرض لهذا الموقف لا من بعيد ولا من قريب. انا هنا ما كنوجه العتاب ديالي الا للوقايه المدنيه. الوقايه المدنيه كنا بغيتكم تحاسبوا من هذا المنبر على حقاش ما كاينش شي واحد قاتل وكيطلع معاه في لومبيلونس، طلعتوه معاه ديتو معاه جبد لي الحنجره ديالو وسط لومبيلونس. علاش؟ عاد زيد ابار على ضرابي في راسو كل حله قد هكا. هذه راه جريمه زعما ما بغيت نوصفها كشخص كبيرسوناليتي ما عرفتش كيفاش غنوصفها لكم. راه هاد الجريمه راه ما فيها ما يتفصل وما فيها ما يتوصف. هذه راه غطات على شله جرائم. انا راه شفت الناس في الفيسبوك كتموت تسخفت، ولكن راه ما شفتش بحال هذا الشيء. واش وحش بحال هذا طالقينو كيقدد في عباد الله وفي الاخر تعطوه 4 سنين ولا 3 سنين ويفاصلوا عليه والديه ويخرج؟ انا راه هادشي ما نقابلوش. وزياده على هذا نبغي نوضح للناس القنوات ديال الفيسبوك اصحاب المواقع ديال التواصل، عقلتوا نهار كان مشدود حدا بغداد بسيف قد هكا ضرب فيها 3 شهور فاصلوا عليه دارهم وخرج. حنا هادشي لا يهمنا، هادشي حنا ما كيخصناش. انا اللي كيخصني دابا من هذا المنبر كنوجه نداء لجلاله الملك محمد السادس والولي العهد، تنقول لي شوف الشاب ديالنا اللي كنامنوا بانك انت غدا غتكون قدوه لينا في هذا المغرب هذا، غتعتقنا من هذا الشيء اللي حنا فيه. هذاك السيد راه ولدك محمد السادس، هذاك السيد راه ولدك،
راه جزء من الكبده ديال الشعب ديالك. واش انت محمد السادس تبغي ولدك يضيع؟ تبغي ولد بحال هذاك في مقتبل العمر يطعنوا شله طعنات في كرشو في ظهره وفي راسو، وفي الاخر جبد ديال الحنجره ديالو في لومبيرونس؟ انا هادشي راه ما نسكتش عليه. وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. خوتي وخواتاتي خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن تعاونوا معنا، واخا غير بالدعاء. اللي ما قد يدير معنا والو عيدعي معنا. السلام عليكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.